الاستاذ تاعنا، مساء الخير، عفوا، مباشرة اللي هو تابع القضية تاع ال distribution تاع المبالغ في les boîtes، هو الوحيد مع البنك اللي يعرف شكاين. مساء الخير استاذ. مساء الخير الاخ سفيان، واش راكم؟ لاباس ربي. لاباس الحمد لله. اليوم نحب برك ندير ملاحظة فقط، انه l'étiquette تاع السيارة ماناش نلصقوها، نحطوها داخل العلبه. Tout à fait. هذا ما كان، شكرا. لماذا؟ لانه لاخ ياسين بالك اللي هذا التحق ولا اللي هذا التحقوا بالحصه عندها اكثر دوكا من 5 ايام، عبالكم بلي درنا un autre cadeau، جائزة واحدة اخرى اللي هي السياره. السيارة هذه راهي محطوطة في الثمن ولا المبلغ اللي هو القريب لها، هي دير فايته مليون دينار جزائري، بالتالي حطيناها في العلبة تاع مليون دينار جزائري. المطلوب من ال candidat اللي يخرج عملية القرعة انه هو يخرج المبلغ هذا ولا la boîte خيرها، ما نعرفش كيفاش، في les six premières boîtes، في السلسلة الاولى تاع ست علب. اذا تحصل عليها مبروك عليه السيارة مهما كان ويواصل المشوار، الا ما يتحصلها تعاود تلعب pour la prochaine émission. بالتالي حطيناها لداخل باش ماشي نحطوها مقارنة ولا نحطوها مباشرة مع المبلغ. C'est bon، bon courage، c'est bon. Donc او راك بالبلوزه قمر زمان وراك en rose، راك الورد، بارك الله فيك خو. ان شاء الله في تاعنا كاع من en rose. ان شاء الله. قول امين. قول امين. انا نخاف كي تقول bonne chance، بصح قول غير امين برك. امين اللهم. امين، بارك الله فيك. ما حبش غير في امين، ما تقلقش ما تقلقش. Bon courage à tout le monde. عملية القرعة و bien sûr عملية stop راح يقولها الاستاذ ياسين من بومداس، nouveau venu. تفضل وقت ما حبيت. Stop. Oui محمد، ال 11 قاعد نحوس عليه وراه الاخ محمد le comptable، هو لاعب الاعمال انا اليوم تعرفوا عليه صوره وصف. تبع معايا هذه. قال محمد واسي من الجزائر العاصمة، أعزب ويعمل comptable في شركة خاصة، يحب ممارسة الرياضة، ومن بين الرياضات اللي يحبها معشوقة الجماهير كرة القدم، يحب تاني رياضة التنس، واللاعب المفضل عنده هو رافائيل نادال. Tes souvenirs s'éveillent en moi. Mon cœur est au pays des merveilles. Mon cœur est au pays des merveilles. اللون المفضل عنده هو الأسود، ولو يفوز معنا اليوم بمبلغ محترم ينوي القيام بسفرية إلى أم الدنيا مصر. Au revoir ce soir, au vous mes amis. لي على كل حال احنا remarquينا في الصورة في ال replay، صحاب la régie قالوا لنا يا خويا نهار اللي خرج اسمك انت طحت هكذا يا خويا، ما فهمناش يعني، ما فهمتش يعني. واحد اخر ماذا بيه يجيب ميت بسعادته، شغل ماذا بك يعني. انا كنت نستنى بالك نريح كيما حسين ولا تكبر زكريا، كيما حسين. Alors que جاتني صح. Choc. صح بالك هو الاخ زكريا، الاخ حسين، وحبيبنا وينو مهدي، وحبيبنا مهدي عباك هادو واش بقى من la première session، هادو ماذا بهم يدخلوا ديارهم. انت كيفاش ماذا بك هنا انا دير كنت بالك résidence؟ Deuxième session انا هو ن remplacer. زيد remplacer في الامبراطوريه. معليش خويا محمد، الله غالب l'ordinateur وحصلها في حبيبنا ياسين. هاك شوف يا خويا، قال stop، وانت واش داك يا خويا ياسين؟ دير stop جهة اخرى. حنا دوكا l'affiche تاعك نديروها en live. محمد كيفاش؟ قال محمد وسيم. يرحم باباك، من صحاب العائلة تاع الاسماء المركبة. Bien انت قلنا comptable. نعم. عند privé كاين المشين، شكون privé هذا؟ وين يخدم؟ واش يدير؟ و les vacances تاعو وين يتجوزهم؟ Très c'est important. Bon، انا عندي واحد une année presque من l'année خدام. ما نبيعوش. Non، مش ما نبيعوش، خلاص معليش. Non، ما نبيعوش. علاش ما نبيعوش؟ صحيت، تبع football، تبع sport، تبع الرياضه، تبع البولينغ، تبع الرياضه، football. رياضه، football. Un peu tennis. Un peu tennis. رافائيل نادال. هاي الهضرة هاي الهضرة اخويا، هاي الهضرة يا اخويا، رافائيل نادال، عندك الحق. اليوم راك تعرف المبالغ من 500 الى غاية 500 مليون. الصابونه اها، الطارطه اها، راهي متواجدة هنا، و la 23 boîte هنا، و l'auto والطوموبيل والكهرباء خويا راهي هنا. نريقليو الامور. Bien sûr. ست علب، مش 6 ملايين، ست علب. في الست علب الاولى كانت تجبد لنا الباطه تاع 100 مليون. هايلة، ما كيف نكملش صابر ما يعني؟ نكملش. ها؟ نديها ونروح، ما نكملش. لا لا خويا، كمل لي، دير لي الوجه، دير لي الوجه برك، دير لي الوجه، دير لي الوجه، دير الوجه محمد. Oui. محمد، دير الوجه محمد برك، هذا ما دير كان. الوجه، دير لي. شخشوخه. ابعد نبداو السلسلة الاولى. Six boîtes. تاع six boîtes، نقول لك حظ سعيد. ميرسي، شكرا. نبداو بالاخ باش نبداو. 20 سمير. الاخ 20، رقم 20، رقم 20، الاخ سمير، نعم، من قسنطينه، مبتسم على الدائم، بارك الله فيك. الابتسامة عند خوه، اي الابتسامة عند خوه. وملاحظة صغيرة برك بالنسبة les candidats تاعنا، ما كان لا تقلبوا la boîte باش تشوفوا انتم، حطينا نشوفوا حنا قبل. ومن بعد ثم ساهل. والسيد يبدا بعمره، المؤمن يبدا بعمره. استنى شو، هاي OK، هاك شحال قلتوا لي؟ هاي OK صح، voilà. اعطينا نشوفوا احنا ومن بعد ساهل. ربي يعيشك خويا، بارك الله فيك. 400 مليون، mais اليوم راك في اناقه، راك des tops des tops، والمشطه واش نقول لك خو، راك حتى لتما فكرتني بعبد الحليم، معليش. زيد لي واحدة واعره، الشبيبة قلبناها من عاود رجع واعره. 17. 17 الاخ، 17 17 الاخ سفيان من البليده. ها يا سيدي 17. اصلا ماناش فاهمين احنا، دقيقة بالعقل. بدل الغنية هذه. بدل الغنية هذه. واعرة هذه، واعرة. بدل الغنية، عنده الحق، عنده الحق خويا، واعرة الشبيبه، رانا حارقين دوكا لحد الان 450 مليون. كاسكسي كاسكسي حبيبنا محمد، احنا لينا c'est beaucoup d'argent، donc عباك محمد هو 450 مليون هذوما، هذه في نص نهار راحت هكذا محمد ولا مش هكا؟ اي وش بيك هذا؟ والله vérité وش بيك؟ 450 مليون، mais معليش احنا دوك راني نحوس. شوف لي 100 مليون. انا ومحمد انا حابينك، محمد انا حابينك تحل بواطه تحرقها بها 100 مليون. ما انا حابينك ثم زيد حوس هكذا غير بعقلك برك هكذا، يا زيد بعقلك. ساتو نشوفوا زعما انا قلنا له بدل الغنية زعما هكذا، زارد واش جابت لنا؟ الاخت ليليا، ليليا اخت ليليا. رقم 8 الاخت ليليا. yes 10 دينار هاي راحت. زيد لي واحد. 100 مليون، 100 مليون، 100 مليون. قمر الزمان. وليتي نسيت هذا، لا روح منا، روح منا. قمر الزمان، هاي رقم 5، هاي 5 5 5 5 5 5 5. صابونه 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 ان شاء الله. Bon دقيقة يا bon، قمر الزمان عنده deux mots clés وما قال محمد. يا محمد كود هذا، تعرف محمد احكي معايا يا محمد، احكي معايا، احكي معايا. عود حل هكا. اسمع لي voilà. محمد شوف، ابتداء من نهار اليوم ولا مدها لي حلها. هاني نهضر معاك، ابتداء من نهار اليوم قمر الزمان كي تلحق عنده la boîte. خويا محمد عندك تسريح من طرف الامبراطور. خويا شوف عقد له بكود ولا هضر code، code دير code direct هكذا كود. قمر زمان la vérité كي بكري كنت تلعب بالون يعني à l'époque les codes codes كانوا يعني temps en temps، surtout تاع gardien، كي تكون gardien temps en temps باش دير شي l'autorité في 18 corner ولا هذيك تاع اخرج صغيرة هكذا، تروح هذه تروح. كان واحد تاع l'USMA. تفضل. كنتو junior لعبنا في بولوغين مع صحيح. l'USMA. حبط علينا النكد هذا، النكد هذا حبطوا انا علينا. مازال ما شفتهاش والله. لا ما تشوفهاش، ما تشوفها. النكد هذا حطوا علينا. Junior في l'USMA. تاع l'USMA مسكين، طلعت معاه الفوق عطيتها له لهنا، كوبيتها له على زوج. راحت. والله رقعد غايضني. Normal، عباك باللي لا قاسك، لا قاسك قمر زمان. Sur place نطيح انا. لا قاسك، لا قاسك، شغل اجري على روحك. هاي خلينا من هذا، روح منا. نروح منا. ماشي انا نقول لك، انا ناظر برك نقول روحوا منا، انا نسمح بي يقول لك هيا روح لي منا، روح لي منا. نروحوا للأخ هذيك ياسين. الاغنية تاع مهدي ما 13. فهمتش علاش بلاصيتها، mais معليش. نعم. نروحوا الاخ ياسين 13. نروحوا 13 لحبيبنا ياسين، ها هو اللي خرجك اليوم في اسمه في عملية القرعة. يا ياسين يا ياسين يا ياسين يا ياسين يا ياسين. قول لي 13 ياسين ليك زعما انا ياسين. 13 ياسين. يا ياسين oui. نحات ما c'est bon. فين روح روح، ما عندك ما تقعدش. شو شحال شفتها انت؟ هو شافها ما c'est bon، ما كان على ما كان. هذول هم يشوفوا فينا مساكن في التلفزيون، كان لا معلوم. لا بشويش بشويش حبيبي، شكرا. زيد لي واحدة تشوف، خبي علينا النكد هذا، خبي علينا. الاخ مهدي رقم 1. تسمى ماكش حاب دير طونوبيل انت؟ ما فهمتش انا l'attaque. بالك عند مهدي ان شاء الله. حلينا زوج من انت بعت عند مهدي عنده طونوبيل. ان شاء الله. يا راجل يعطوك طونوبيل. Air Algérie يمدوا لك طيارة. يعطوك طياره. راسك يا خويا. بالك Prima ولا طوموبيل. Prima. كتلقى billet كاع كاين. اخويا روح افتح خويا، انا واش نقول لك؟ Prima كيفاش دايره؟ خطوط الجوية الجزائرية بالتقير خويا، هم جابوا طيارة جدد، donc هذاك هو جابوا 300 معاهم. ميرسي مهدي، merci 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 merci. Non non non، علاش la musique triste؟ علاش؟ Non non، دحو، non، change change please، change please. علاش la musique triste؟ حاليا ست علب او الاتصال تاع البنك، مش la catastrophe، معليش. سامحني خويا محمد، سامحني سامحني، دقيقة دقيقة، راني جاي، دقيقة، سامحني سامحني يا خو، دقيقة صمت. كانت تسمع. نشفالها طوموبيل صغيرة وكان تحت ورجع عليه. réformée، راحت réformée. راحت réformée قبل ما يركبها خويا. تصور انت comptable في هذيك. وفر معي قمر الزمان. الله يرحمه. قمر الزمان مش حيلعب على السيارة، parce que السيارة كبيرة عليه بزاف. بارك الله فيك. شكرا لكم. هنا ومعنا مازالوا هنا. مازالوا on. قول والله ما حشمتش، ما هضرتش معاه، ما قلتلوش سفيان وجاي. انا قلت له. Oui allô، مساء الخير مساء الخير مساء الخير. كانت عندنا inondation هنا في الاخر، في المكان اللي ما نحبوش نحكوا عليه بزاف، donc صارنا مشكل، رحنا درنا une intervention rapide. مساء الخير، واش راك؟ لاباس؟ Ça va؟ رقدت bien؟ لا لا، 50 مليون quand même يعني. يحب la comptabilité. اخا دقيقة نكتبها هذه، دقيقة. صح اخويا صح، 2200. يا OK، قال لك 2200، فهمتها يا اخي؟ 2200. OK. حب يقول 20200، يحب يقول 2 ملايين و200 وزيد له 20000. شفت 2200. اول عرض من طرف البنك في اول اتصال. ما نساوش بلي انت تخليت على مبالغ كبار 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 كبار. Voilà، هيا بابا ادي ولا خليه؟ نخليه. يخلي يواصل. دير tactique ولا ما دير tactique؟ Non، au hasard. هيا on y va، حلوا série de trois boîtes. انتم اخو دايرين tactique ولازم ديروا tactique. ابعثونا رسالة قصيرة ل 66 07 66 016. هيا واصل حبيبي. نجلاء 18. نجلاء، نعم، من سكيكدة. سكيكدة. من سكيكدة، نعم. ان شاء الله خير. ان شاء الله. ان شاء الله خير، ان شاء الله خير. هاي هاي نجلاء، 1 2 3، yes، 200، 2000 دينار، ممتاز. هاي زيد لي خضرة كيما هذه، خضرة كيما هذه، زيد هذه. عبد المنعم. عبد المنعم، وين عبد؟ 21 عنابة، 21، الأخ عبد المنعم من عنابة. Bonjour. مساء الخير خويا. مساء النور. هيا عبد الله، مساء الأنوار، لاباس؟ الحمد لله. واش ن correspondé ولا؟ هي البواطة. هيا عبد المنعم. ايوه ممتاز، 5000، ممتاز، مليحة. 5000. هيا زيد لي واحدة كيما هذه، الخضورة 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 الخضورة. خالد 16. رقم 16، الأستاذ خالد من البليدة، رقم 16، الأستاذ خالد، مساء الخير. ستيكو ستيكو. تلقى peintre عنده أناقة كيما هذه. ما كانش. وريولي. ما كانش. ما كانش ما كانش. الله يحفظك خويا سفيان. 1 2 3، الله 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 الله، هاي هاي، لا راح 10000، معلش. صاي طوموبيل قال لك، صاي طوموبيل قال لك، صاي ما كانت، صاي راحت لك. خلاص. ودرنا دقيق كيما قلت لك 10 ثواني صمت واحترام. الله حاضر حاضر حاضر. اول اتصال، ثاني اتصال عفوا، من طرف البنك. اول اتصال اعطاك 2200، 20 و200. لو يتبع فينا نقول شنو يهضروا هذاك كان انا نقول لك 20000 وزيد لا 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 20000 زيد فوق 2 ملايين، صحيح. ثاني اتصال بعد ما حليت سلسلة تاع ثلاثه، ça va لاباس، خير من الاولى بالبزاف، رغم انه باقي لك 1 2 3 4 5 6 7، 7 علب ماشي كامل ملاح، ماشي كامل ملاح. سي بيقول ماشي صالحك. وبقيت لك علبتين محترمتين كثير، وعلبة ça va لاباس بها، يحب يقول تاع 25 مليون حتى تاع 10 ملايين دراهم. في الحين البنك يقترح عليك مبلغ تاع 59 الف دينار جزائري. فاصل ونتواصل. تلقى اتصال هاتفي اول من طرف البنك وين كان عرض عليك مبلغ تاع 20000. 20 و 2200، voilà عاد نقعدوا. وثانيا دوكا راه يقترح عليك مبلغ تاع 59000 دينار جزائري، مع العلم حبيبنا محمد انه باقي لك سبع علب ماشي كامل صالحك. صح. تواصل، انا متاكد 99% راح تواصل، بصح كي تواصل راح نبداو السلسلة تاع ثلاث خطرات ثلاث علب، كل مرة راح يتصل بك البنك. شوف انت احسن تدي ولا تخلي العرض لهذا محمد؟ هو مبلغ مليح، mais حنا جينا باش نلعبوا. مش لعبه. alors كنخلي. زين، خلي خويا، خلي وعيطوا لنا انتوما 66 06 66 016 ولعبوا معانا ولعبوا مع حبيبنا محمد من العاصمه، حبيبنا محمد المحاسب، باش ان شاء الله في هذه السلسلة دي تاع ثلاثة يا درا واش حيخرج لنا قبل اتصال اخر تاع البنك. ثلاثه. مع الاخ مهدي 9. رقم 9 حبيبنا مهدي. non، حبيبنا مهدي، حبيبنا مهدي، حبيبنا مهدي. قبلها الغنية اللي سمعناها قبيلة عرفتها ولا ما عرفتهاش؟ لطفي. لطفي إيه؟ شكون لطفي؟ عاد اعطي له الغنية هذيك دوك تشو دحو هذاك. فتحت شو الاخر le temps attendant que ça va. l'album مازال ما نستنى. mixtape. راني نستنى mix l'album tape. sur marché. هذه شكون هذه؟ شكون بصح شكون؟ لا، بيجي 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 سمول. كيف قلت لي؟ بيجي سمول هذا، لا. bon، ديروا بالكم بلي واحد ما سمعها تخلعني انا راب كي ما عرفتش هادو الامبراطور، هادو تسمى شغل قمة القمم، تسمى ما تعرفش هادو شغل ما تعطينيش. خالد ديك خالد عيبانو دير bêtise. oui خالد، شكون؟ شفت. c'est pas توباك هذا. كاش عام. c'est بيجي. ابعث، هاي فتحتها، c'est bon. اي راح سيدي راح ألف، هيا مشات خضرة كيما هادي، زيد لي واحدة كيما هادي، زيد لي واحدة. حياة رقم 6. رقم 6 الأخت حياة بومرداس، مساء الخير. yes، الطارطة الطارطة الطارطة، هاي يا سيدي، اوف راحت الطارطة هاي. قد صابونة. قد الصابونة، صابونة صابونة صابونة. عند 14 حسين. نروح عند 14 اخ حسين، مساء الخير خويا. مساء النور. تروح عند حسين، روح عند الامبراطور، مش تروح عند حسين. الامبراطور حسين. هاي بعد. le roi. yes، ها هو حسين كالعادة يخرج لك غير boîte شابين، ممتاز، شكرا حسين. هاي السلسلة هذه دوك يعيط الهضرة تبدل، هنا الاتصال حيتبدل. امير رقم 13. عاود رجع لي الغنية تاع مهدي باش دوك انا سمعت توباك، سمعت no، ومن بعد قال هكذا. oh yeah. ما فهمتش. المهدي مازال 77370 قال لك 77370، 77370. ايوا بارك الله فيك ياسين. ياسين c'était un comptable قبل ما يقولنا، ما قلتناش ياسين انت واش دير؟ Commercial à la Sonelgaz، هادو هما اللي قطعوا électricité خويا، هادو هما اللي قطعوا هذو ما électricité. سبتنا. بصح هادو هما تانيك. انا واحد الناس personnellement في حومه نصر انا مشكل، نقول لك واش عندنا بزاف. النهار اللي لعبت l'Algérie مع la Bosnie. Non، la Bosnie. شتا. امجد الماضي، لا لا، مع la Guinée. La Guinée récemment. C'était un jour férié، والله غير جاو وريقلاو بواحد قرب لا، لا، يخدموا، toute une journée وما يريقلاو مشكل. عم يخدموا. هذه ماشي شي parce que c'est des fois حنا نقطعوا، بصح كي يديروا حاجة شابه نقولوا داروا حاجة شابه. Donc faut dire la vérité، هذاك النهار باش شفنا الماتش قال قعدنا 8 سوايع بلا électricité. هيا روح 77370. تدي ولا تخلي؟ خلي. يخلي يخلي ويواصل، وانتم تواصلوا معنا 66 016 باش تاخذوا نصف المبلغ ممكن تحصل عليه الاخ محمد من العاصمة من الغاز الحصة تاعنا. امير رقم اثنين. راني نخدم على بالك، والله راني نخدم انا. لا لا. وروحوا. اميره رقم اثنين. رقم اثنين، الاخت اميره. سلمونا على خالتي فاطمه. هاي هاي يا سيدي، 1 2، yes، 7500. ممتاز، زيد لي واحدة هكذا. دهينه رقم 10. رقم 10، الاخت دهينه. نعم، مساء الخير. C'est bon، 500 مليون، c'est bon، تهنيتي دينا، c'est bon، ريقليتي الامور. هيا بارك الله فيك، خلاص المهمة تاع دينا، تقدر تروح دينا، تقدر تروح تما دوك. Voilà، هذه هي 500 مليون. شوف محمد، الامور بدات تصعب عليك شويه، رغم انت بالك يبان لك بلي مازال اللعبه، انا نقول لك بدات تصعب عليك شويه، خاطر باقي لك دوكا علبة واحدة لازم تسلك منها باش ما يتصل بك البنك. اخر مرة اتصل بك عطاك عرض تاع 77370 دينار، باش ماذا بينا نقعدوا في نفس المستوى، sinon نزيد ينزل. سلكني خويا وما تخرجيش la boîte الحمراء هذه، سلكنا، تفضل. احسن 19. استاذ دكتور، واش راك دكتور؟ Ça va، لاباس؟ ربي يهنيك، تفضل دكتور. ممتاز، yes. هذا توباك. ايوه، 500 راحت، على بالك على بالك. ايوه، 77 و 370، normal. انا حاضر. شحال عطانا قبيلة؟ 77 و 370، صحيت. ال compte كيش تعيطوا له؟ ال compte 520، وش هو 520؟ 512. 512، la banque. صحيت. عطاك دوكا ويهضر معك بالكود ومن بعد انت اشرح لنا. اه oui. قال لك نعطيك انا دوكا 61 100. 61 100. لازم نخرج ال PCA انا. 61 تخرج PCA. ال CF انا بزاف. على كل حال احنا باش نفهموا، 61 100، 61 و 100، يحب يقول 61000 دينار و 100 دينار، 61 و 100، 61100، 6 ملايين 110000. انا عملت لي le compte. لا لا، هو قال لي يقول له هكذا 61 100. 61 100، 61100 دينار هي العرض الاخير تاع البنك. الاستاذ محمد من العاصمه، المحاسب تاعنا، تدي ولا تخلي؟ خلي. يخلي. انتم حبيتوا تولوا ايضا من بين les candidats تاع دي ولا خلي، تشاركوا معنا، تلعبوا معنا. عندكم رقم واحد هو 63 030 و SMS محطوط spécialement ليكم انتم باش تشاركوا، تبعتوه وتدخلوا في عملية ال casting وتشاركوا، تكونوا parmi les candidats. ولا كيما حبيبنا محمد هنا لا قاعد معنا نهار اليوم في الحصة هذه، اللي رفض العرض الاخر تاع البنك ب 61000 دينار و100 دينار. نتواصلوا. نحن ثلاثة نفتحوا ثلاث علب، دير في بالك نفتحوا ثلاث علب، ثلاث علب خويا محمد، ماذا بينا ان شاء الله ثلاث علب هذوما نخبوا المية، نروحوا للبجاية رابحة. بجاية رابحة. الله يبارك. عبالك بجاية راهي في عنابه منا وورقله منا. راني جاي محمد، راني جاي خويا، راني جاي خويا، راني جاي خويا، راني جاي. تاع ديك تاع بكري، هذيك تاع فاش، ديري له فاش هذاك. C'est bon، نسحقك، c'est bon. بسم الله. زيد زيد لي واحدة. محمد تاعنا طارق. محمد شكون؟ محمد طارق في stage. طارق، شكون محمد طارق؟ المحامي تاعنا. المحامي، سمعت محمد ده. استاذ طارق مساء الخير. استاذ طارق رقم 15. هذا غل. الله يجعل الخير، صح. الله يجعل الخير. شوف شوف. طوموبيل كانت هنا على بالك. شوف طارق كانت عنده طوموبيل، راحت الطوموبيل في la première série، اول سلسلة تاع 6، وراحت لنا الان. انا نقول لك كنت بالك ماذا بيا تروح لي تما، معليش، بصح دوكا لا، دوكا راح نلعبوا على 25 مليون. معليش خويا، 25 مليون c'est de l'argent quand même. C'est beaucoup d'argent. راك شهار خويا وتعاون روحك. بقات لك une boîte، ما توشيليش ال 25 خويا. هاي زيد لي une boîte. راه عند سيدي علي. البركة السعيدة البعيدة وهي غير هنا. مساء الخير. اللهم امين. وش راك شيخ؟ هاي يا سيدي ربي يهنيك. بسم الله. بسم الله. مليحة مليحة يا سيدي، مليحة. Oui، stylo طاحة خاطي كتاب. هاد الحس كامل وفتحنا 5 ملايين، parce que حنا t'imagines كان فتحنا ال 25 ثم نروحوا للدار. يو احنا نعرفوا قيمة الدراهم. سبحان الله، ناس سارقينهم عن بالك ولا؟ انا نعرفوا قيمة الدراهم، 5 ملايين نفرحوا لهم. اه sérieux. قال لك هاد الفرحة كامل درتوها على جال 5 ملايين. 5 ملايين oui. إما قال لك انا نعطيك 5 ملايين عاودوا لي الفرحة هذيك. تشوف وانت دوكا بقاو لك بعلبه فيها 25 مليون، بعلبه فيها 10 ملايين، علبة فيها 25000 دينار، وعلبة فيها 5000. هكذا حنا نعاودوا الفرحة تاعنا للمتفرج الكريم. واش نقولوا له؟ تبع معنا، اتواصل معنا، نتلاقى بكم بعد هذا. عاوده هيا. حبيبنا وصديقنا الاخ محمد. محمد شوف ça va ça va، يعني مش خرج c'est bon. 5000 نخرج ان شاء الله 5000. قلت لك خلينا نطلق يا جانب. ايش بيك هذا؟ ايش بيك هذا؟ ايش بيك؟ هاي راحت، هاي راحت، هاي راحت، هاي راحت، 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 ننساوها. هاي دي لعبوا خويا، بقاتنا 10 ملايين. هاي ايوا شكرا. قال لك مصباح ولا نبعث لك رسائل ما حبيتش تسمعني، مصباح ولا نحكي معاك انت ما حبيتش تسمعني، ما حبيتش تفهمني، بعث لك رسائل بالكود، بعث لك رسائل بالارقام اللي تفهمهم هو وتفهمهم انت وهو، قال لك ما حبيتش تفهم، واش غنقول خويا؟ قالت لك دوكا علبة واحدة راهي متواجدة عند الاخ زكريا، عند السنفور تاعنا، ومن قبلها وحي يعرض عليك عرض مش مالي. بدل خويا. بدل. ما قلتليش انت من العاصمة منين يعني؟ شراقه. من شراقه، وين شراقه؟ شراقه. شراقه يا اخو، شراقه كبيرة، واش مو حومتك؟ نقول لك وين تسكن؟ قول لي نسكن في شراقه. عمارة. عمارة صحيت. انا ماذا بيا 5000 خير ما تخرج كروكي وقهوة. 10 ملايين تفحفح شوية الحومه. العمارة تفرح. دوكا بدل، est-ce que تبدل؟ est-ce que هو يقول الصح، est-ce que هو يعاون، est-ce que هو يبلوفي، est-ce que يحب يقضي عليك. بالك 10 ملايين هنا ويقول لك بدل ومن بعد يقضي عليك، بالك لا 10 ملايين تما، on sait pas، on peut pas savoir، او يقول لك بدل. الاخ محمد من شراقه، من العمارة، من العاصمة، المحاسب، البنك يقترح عليك ومن خلال اخر اتصال له تغيير العلبة، تدي ولا تخلي العرض هذا؟ ندي نغير. ندي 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 ونمشي ونغيروا العلبة. نديو، رانا مازلنا نلعبوا ما نعرفوش كاين داخل العلب، donc باش نشوفوا لا درت la bonne décision نروح نحلوا immédiatement la boîte 11 تاع مسيو زكريا. تفضل سيد زكريا، انت مع نعاود نطرح لك السؤال، وعلاش قال لك دوك غير العلبة؟ علاه دوك برك؟ donc علاه ديت القرار هذا تاع قبلت؟ علاه؟ كوتات كوتات، d'accord ça marche. كوتات تاع باك des fois ça marche، كانت كوتات تاع زيدان ça va marcher parce que خسروا finale Coupe du Monde، كان كملوا la finale وبالك داوها. وكاين كود تاع حبيبنا قمر الزمان موش utilisé، حبس à l'époque كان en junior. دوكا الكوتات تاعك je pense pas راح يخليك تمشي للعماره، وجاب لي ربي كي راح تمشي للعماره حومتك je pense que normalement محمد مبروك عليك مبلغ 10 ملايين سنتيم تقتسموا مع صاحب الاسامات. مبروك عليك خويا محمد. ملايين سنتيم في بعض الأحيان، je dis bien نكمل les candidats اللي راهم حاضرين هنا واللي راهم يشوفوا فينا، في بعض الأحيان ما تطيحوش في الفخ، صح في بعض الأحيان يكون كريم وفي بعض الأحيان يكون sans pitié. قال لي يقول له هكذا 61 100. 61100 دينار هي العرض الاخير تاع البنك. الاستاذ محمد من العاصمة المحاسب تاعنا، تدي ولا تخلي؟ خلي. يخلي. انتم حبيتوا تولوا ايضا من بين les candidats تاع دي ولا خلي، تشاركوا معنا، تلعبوا معنا. عندكم رقم واحد هو 63 030 و SMS محطوط spécialement ليكم انتم باش تشاركوا، تبعتوه وتدخلوا في عملية ال casting وتشاركوا تكونوا parmi les candidats. ولا كيما حبيبنا محمد هنا لا قاعد معنا نهار اليوم في الحصة هذه. اللي رفض العرض الاخر تاع البنك ب 61000 دينار و100 دينار. نتواصلوا. نحلو ثلاثة، نفتحوا ثلاث علب، دير في بالك نفتحوا ثلاث علب، ثلاث علب خويا محمد، ماذا بينا ان شاء الله ثلاث علب هذوما نخبوا المية، نروحوا لبجاية رابحة. بجاية رابحة. الله يبارك، عبالك بجاية راهي في عنابة منا وورقلة منا. هاني جاي محمد، هاني جاي خويا، هاني جاي خويا، هاني جاي خويا، هاني جاي. نخرج تاع ديك تاع بكري، هذيك تاع فاش، ديري له فاش هذا. C'est bon، نسحقك، c'est bon. بسم الله. زيد زيد لي واحدة. محمد تاعنا طارق. محمد شكون؟ محمد طارق في. طارق شنو؟ محمد طارق. المحامي تاعنا. المحامي، سمعت محمد ده. استاذ طارق، مساء الخير. استاذ طارق رقم 15. هذا غل. الله يجعل الخير، صح. الله يجعل الخير. شوف شوف. طونوبيل كانت هنا على بالك. شوف طارق كانت عنده طونوبيل، راحت الطونوبيل في la première série، اول سلسلة تاع 6، وراحت لنا الان. انا نقول لك كنت بالك ماذا بيا تروح لي تما، معليش، بصح دوكا لا، دوكا راح نلعبوا على 25 مليون. معليش خويا، 25 مليون c'est de l'argent quand même. c'est beaucoup d'argent. راك شهار خويا وتعاون روحك. بقات لك une boîte، ما توشيليش ال 25 خويا. هايا زيد لي une boîte. الله عند سيدي علي. البركة السعيدة البعيدة وهي غير هنا. مساء الخير. اللهم امين. وش راك شيخ؟ هاي يا سيدي، ربي يهنيك. بسم الله. بسم الله. مليحة مليحة سيدي، مليحه. Oui، stylo طاحة خاطي كتاب. هاد الحس كامل وفتحنا 5 ملايين، parce que حنا t'imagines كان فتحنا ال 25 تما نروحوا للدار. يو احنا نعرفوا قيمة الدراهم. سبحان الله، انا سارقينهم عن بالك ولا؟ انا نعرفوا قيمة الدراهم، 5 ملايين نفرحوا لهم. ما sérieux. قال لك هاد الفرحة كامل درتوها على جال 5 ملايين. 5 ملايين oui. اما قال لك انا نعطيك 5 ملايين عاودوا لي الفرحة هذيك. تشوف وانت دوكا بقاو لك بعلبه فيها 25 مليون، بعلبه فيها 10 ملايين، علبة فيها 25 الف دينار، وعلبة فيها 5000. هكذا حنا نعاودوا الفرحة تاعنا للمتفرج الكريم. واش نقولوا له؟ تبع معنا، اتواصل معنا، نتلاقى بكم بعد هذا. عاوده هيا. حبيبنا وصديقنا الاخ محمد. محمد شوف ça va ça va يعني مش خرج c'est bon. 5000 نخرج ان شاء الله 5000. قلت لك خلينا نطلق يا جانب. وش بيك هذا؟ وش بيك هذا؟ وش بيك؟ هاي راحت، هاي راحت، هاي راحت، هاي راحت، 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 ننساوها. هاي نلعبوا خويا، بقاتنا 10 ملايين. هاي ايوا شوف الاستاذ تاعنا مساء الخير عفوا مباشرة، اللي هو تابع القضية تاع ال distribution تاع المبالغ في les boîtes. هو الوحيد مع البنك اللي يعرف شا كاين. مساء الخير استاذ. مساء الخير الاخ سفيان، واش راكم؟ لا باس، ربي لا يهنيك. باس الحمد لله. اليوم نحب برك ندير ملاحظة فقط، انه l'étiquette تاع السيارة ماناش نلصقوها، نحطوها داخل العلبه. Tout à fait. هذا ما كان، شكرا. لماذا؟ لانه لاخ ياسين بالك اللي هداو التحق ولا اللي هداو التحقوا بالحصه عندها اكثر دوكا من 5 ايام، عبالكم بلي درنا un autre cadeau، جائزة واحدة اخرى اللي هي السياره. السيارة هذه راهي محطوطة في الثمن ولا المبلغ اللي هو القريب لها، هي دير فايته مليون دينار جزائري، بالتالي حطيناها في العلبة تاع مليون دينار جزائري. المطلوب من ال candidat اللي يخرج عملية القرعة انه هو يخرج المبلغ هذا ولا la boîte خيرها، ما نعرفش كيفاش، في les six premières boîtes، في السلسلة الاولى تاع ست علب. اذا تحصل عليها مبروك عليه السيارة مهما كان ويواصل المشوار، الا ما يتحصلها تعاود تلعب pour la prochaine émission. بالتالي حطيناها لداخل باش ماشي نحطوها مقارنة ولا نحطوها مباشرة مع المبلغ. C'est bon، bon courage، c'est bon. Donc او راك بالبلوزه قمر زمان وراك en rose، راك الورد، بارك الله فيك خو. ان شاء الله في تاعنا كاع من en rose. ان شاء الله. قول امين. حس روحي قول قاعد امين. انا نخاف كي بيزعل. تقول bonne chance، بصح قول غير امين برك. امين، اللهم امين، بارك الله فيك. ما حبش غير في امين، ما تقلقش ما تقلقش. Bon courage à tout le monde. عملية القرعة و bien sûr عملية stop راح يقولها الاستاذ ياسين من بومرداس، nouveau venu. تفضل وقت ما حبيت. Stop. Oui محمد، ال 11 قاعد نحوس عليه وراه الاخ محمد le comptable، هو لاعب الاعمال لها اليوم، تعرفوا عليه صوره وصف. تبع معايا هذه. سقال محمد واسي من الجزائر العاصمة، أعزب ويعمل comptable في شركة خاصة، يحب ممارسة الرياضة، ومن بين الرياضات اللي يحبها معشوقة الجماهير كرة القدم، يحب تاني رياضة التنس، واللاعب المفضل عنده هو رافائيل نادال. Tes souvenirs s'éveillent en moi. Mon cœur est au pays des merveilles. Mon cœur est au pays des merveilles. اللون المفضل عنده هو الأسود، ولو يفوز معنا اليوم بمبلغ محترم ينوي القيام بسفرية إلى أم الدنيا مصر. Pour revoir ce soir au bout mes amis. لي على كل حال احنا remarquينا في الصورة في ال replay، صحاب la régie قالوا لنا يا خويا النهار اللي خرج اسمك طحت هكذا يا خويا، ما فهمناش يعني، ما فهمتش يعني واحد اخر ماذا بي يجيب ميت بسعادته، شغل ماذا بك يعني. انا كنت نستنى بالك نريح كيما حسين ولا تكبر كيما زكريا، حسين. Alors que جاتني صح. صح باك هو الاخ زكريا، الاخ حسين، وحبيبنا وين مهدي، وحبيبنا مهدي عباك هادو واش بقى من la première session، هادو ماذا بهم يدخلوا ديارهم. انت كيفاش ماذا بك هنا انا دير كنت بالك résidence؟ Deuxième session انا هو ن remplacer. زيد remplacer في الامبراطوريه. معليش خويا محمد، الله غالب l'ordinateur وحصلها في حبيبنا ياسين. هاك شوف يا خويا، قال stop، وانت واش داك يا خويا ياسين؟ دير stop جهة اخرى. حنا دوكا l'affiche تاعك نديروها en live. محمد كيفاش؟ سقال محمد وسيم. يرحم باباك، من صحاب العائلة تاع الاسماء المركبه. Bien، انت قلنا comptable. نعم. عند privé كاين، انا ماشي شكون privé هذا؟ وين يخدم؟ واش يدير؟ و les vacances تاعو وين يتجوزهم؟ Très important. Bon، انا عندي واحد une année presque من l'année خدام. ما نبيعوش. Non، مش ما نبيعوش، خلاص معليش. Non، ما نبيعو، علاش ما نبيعوش؟ صحيت. تبع football، تبع sport، تبع الرياضه، تبع البولينغ، تبع الرياضه، football. رياضه، football. Un peu tennis. Un peu tennis. رافائيل نادال. هاي الهضره، هاي الهضرة اخويا، هاي الهضرة يا اخويا، رافائيل نادال، عندك الحق. اليوم راك تعرف المبالغ من 500 الى غاية 500 مليون. الصابونه اها، الطارطه اها، راهي متواجدة هنا، و la 23 boîte هنا، و l'auto والطوموبيل والكهرباء خويا راهي هنا. نريقليو الامور. Bien sûr. ست علب، مش 6 ملايين، ست علب. في الست علب الاولى كانت تجبد لنا الباطه تاع 100 مليون. هايلة، ما كيف نكملش صابر ما يعني؟ نكملش. ها؟ نديها ونروح، ما نكملش. لا لا خويا، كمل لي، دير لي الوجه، دير لي الوجه برك، دير لي الوجه، دير لي الوجه، دير الوجه محمد. Oui. محمد، دير الوجه محمد برك، هذا ما دير كان. الوجه، دير لي. شخشوخه. ابعد نبداو السلسلة الاولى. Six boîtes. تاع six boîtes، نقول لك حظ سعيد. ميرسي، شكرا. نبداو بالاخ باش نبداو. 20، سمير. الاخ 20، رقم 20. رقم 20، الاخ سمير، نعم، من قسنطينه، مبتسم على الدائم، بارك الله فيك. الابتسامة عند خوه، اي الابتسامة عند خوه. وملاحظة صغيرة برك بالنسبة les candidats تاعنا، ما كان لا تقلبوا la boîte باش تشوفوا انتم، حطينا نشوفوا حنا قبل ومن بعد انتم ساهل. والسيد يبدا بعمره، المؤمن يبدا بعمره. استنى شو هاي، OK، هاك شحال قلتوا لي؟ هاي OK، صح. اعطينا نشوفوا حنا ومن بعد ساهل. ربي يعيشك خويا، بارك الله فيك. 400 مليون. Mais اليوم راك في اناقه، راك du top des tops، والمشطه واش نقول لك خو، راك حتى لتما فكرتني بعبد الحليم، mais معليش. زيد لي واحدة واعره، الشبيبة قلبناها من عاود ارجع واعره. 17. 17، الاخ 17، 17، الاخ سفيان من البليده. ها يا سيدي 17. اصلا اصلا ماناش فاهمين احنا، دقيقة بالعقل. بدل الغنية هذه. بدل الغنية هذه. واعرة هذه، واعره. بدل الغنيه، عنده الحق، عنده الحق خويا، واعرة الشبيبه. رانا حارقين دوكا لحد الان 450 مليون. كسكسي كسكسي حبيبنا محمد، احنا لينا c'est beaucoup d'argent، donc عباك محمد هو 450 مليون هذوما، هذه في نص نهار راحت هكذا، فهمت يا اخي؟ اه. 2200. OK. حب يقول 20200، حب يقول 2 ملايين و200 وزيد له 20000. شفت 2200. اول عرض من طرف البنك في اول اتصال. ما نساوش بلي انت تخليت على مبالغ كبار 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 كبار. Voilà، ها يا بابا، ادي ولا خليه؟ نخلي. يخلي، يواصل. دير tactique ولا ما دير tactique؟ Non، au hasard. هيا on y va، حلوا série de trois boîtes. انتم اخو دايرين تاكتيك ولازم ديروا تاكتيك. ابعثونا رسالة قصيرة ل 66 07 66 016. هيا واصل حبيبي. نجلاء 18. نجلاء، نعم، من سكيكدة. سكيكدة. من سكيكدة، نعم. ان شاء الله خير. ان شاء الله. ان شاء الله خير، ان شاء الله خير. هاي هاي يا نجلاء، واحد نشوف، yes، 200، 2000 دينار، ممتاز. هاي زيد لي خضرة كيما هذه، خضرة كيما هذه، زيد هذه. عبد المنعم. عبد المنعم، وين عبد؟ 21، عنابه، 21، الاخ عبد المنعم من عنابه. Bonjour، ان شاء الله. مساء الخير خويا. مساء النور. هيا عبد الله، مساء الانوار، لاباس؟ الحمد لله. واش نكوريسبوندي ولا هي البواطه؟ هيا عبد المنعم، روح خويا. ايوه ممتاز، 5000، ممتاز، مليحه 5000. هيا زيد لي واحدة كيما هذه، الخضوره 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 الخضوره. خالد 16. رقم 16، الاستاذ خالد من البليده، رقم 16، الاستاذ خالد، مساء الخير. ستيكو ستيكو. تلقى peintre عنده اناقة كيما هذه. ما كانش. وريولي. ما كانش. ما كانش، ما كانش. الله يحفظك خويا سفيان. 1 2 3، الله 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 الله، هاي هاي، لا راح 10000، معلش. صاي طوموبيل قال لك، صاي طوموبيل قال لك، صاي ما كانت، صاي راحت لك. خلاص. ودرنا دقيق كيما قلت لك 10 ثواني صمت واحترام. الله، حاضر حاضر حاضر. اول اتصال، ثاني اتصال عفوا، من طرف البنك. اول اتصال اعطاك 2200، 20 و200. لو يتبع فينا نقول شنو يهضروا هذاك اللونج، انا نقول لك 20000 وزيد لا لا، 20000 زيد فوق 2 ملايين، صحيح. ثاني اتصال بعد ما حليت سلسلة تاع ثلاثه، ça va، لاباس، خير من الاولى بالبزاف، رغم انه باقي لك 1 2 3 4 5 6 7، سبع علب ماشي كامل ملاح، ماشي كامل ملاح، c'est يقول ماشي صالحك، وباقيت لك علبتين محترمتين كثير وعلبة ça va لاباس بها، يحب يقول تاع 25 مليون حتى تاع 10 ملايين دراهم. في الحين البنك يقترح عليك مبلغ تاع 59 الف دينار جزائري. فاصل ونتواصل. تلقى اتصال هاتفي اول من طرف البنك وين كان عرض عليك مبلغ تاع 20000. 20 و 2200، voilà عاد نقعدوا. وثانيا دوكا راه يقترح عليك مبلغ تاع 59000 دينار جزائري، مع العلم حبيبنا محمد انه باقي لك سبع علب ماشي كامل صالحك. صح. تواصل، انا متاكد 99% راح تواصل، بصح كي تواصل راح نبداو السلسلة تاع ثلاث خطرات ثلاث علب، كل مرة راح يتصل بك البنك. شوف انت احسن تدي ولا تخلي العرض هذا محمد. هو مبلغ مليح، mais احنا جينا باش نلعبوا. مش لعب. Alors كنخلي. زين، خلي خلي خويا، خلي خلي وعيطوا لنا انتوما 66 06 66 016 ولعبوا معنا ولعبوا مع حبيبنا محمد من العاصمه، حبيبنا محمد المحاسب، باش ان شاء الله في هذه السلسلة دي تاع ثلاثة يا درا واش حيخرج لنا. قبل اتصال اخر تاع البنك، ثلاثه. مع الاخ مهدي، 9. رقم 9، حبيبنا مهدي. Non، حبيبنا مهدي، حبيبنا مهدي، حبيبنا مهدي. قبلها الغنية اللي سمعناها قبيله، تعرفتها ولا ما عرفتهاش؟ لطفي. لطفي إيه؟ شكون لطفي؟ عاد اعطي له الغنية هذيك دوك تشو دحو هذا. فتحت شو الاخر le temps attendant que ça va. l'album مازال ما نستنى. Mixtape. راني نستنى mix l'album tape. Sur marché. هذه شكون هذه؟ شكون شكون بصح شكون؟ لا، بيجي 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 سمول. كيف قلت لي؟ بيجي سمول هذا، لا لا. Bon، ديروا بالكم بلي واحد ما سمعها تخلي علينا راب. كي ما عرفتش هادو الامبراطور، هادو تسمى شغل قمة القمم. ما تعرفش هادو شغل ما تعطينيش. خالد لك، خالد il va nous dire une bêtise. Oui خالد، شكون؟ شفت شفت. C'est pas توباك. كاش عام. C'est بيجي. ابعث، هاي فتحتها، c'est bon. اي راح سيدي راح 1000، هيا مشات خضرة كيما هذه. زيد لي واحدة كيما هذه، زيد لي واحدة. حياة رقم 6. محمد ولا مش هكا؟ هي وش بيك هذا؟ قول la vérité، وش بيك؟ 450 مليون، mais معليش، حنا دوك راني نحوس. شوف شوف لي 100 مليون. انا ومحمد انا حابينك، محمد انا حابينك تحل بواطه تحرقها بها 100 مليون. ما انا حابينك ثم زيد حوس هكذا غير بعقلك برك هكذا، يا زيد بعقلك. سنة نشوفوا زعما انا قلنا له بدل الغنية زعما هكذا زارد واش جابت لنا. روح الاخت ليليا، ليليا، اخت ليليا، أخت ليليا. رقم 8، الاخت ليليا. Yes، 10 دينار هاي راحت. زيد لي واحد. 100 مليون، 100 مليون، 100 مليون. قمر الزمان. وليتي نسيت هذا، خلاص روح منا روح منا. 5، قمر الزمان. هاي رقم 5، هيا 5 5 5 5 5 5 5. صابونة صابونة صابونة. ان شاء الله. صاب bon، دقيقة يا bon عبد قمر الزمان عنده deux mots clés وما قال محمد. يا محمد كود هذا تعرف. محمد احكي معايا، يا محمد احكي معايا، احكي معايا. عود حلها هك. اسمع لي، voilà. محمد شوف، ابتداء من نهار اليوم ولا مدها لي حلها أنا. هاني نهضر معاك. ابتداء من نهار اليوم، قمر الزمان كي تلحق عنده la boîte، خويا محمد عندك تسريح من طرف الامبراطور. خويا شوف، عقد له بكود ولا هضر code code، دير هكذا code direct هكذا كود. قمر زمان، la vérité، كي بكري كنت تلعب بالون يعني à l'époque les coudes coudes كانوا يعني temps en temps، surtout تا gardien. كي تكون gardien temps en temps باش دير شي l'autorité في 18 corner ولا هذيك تاع اخرج ها صغيرة هكذا، تروح تروح هذه تروح. كان تروح. واحد تاع ليسما. تفضل. كنتو junior لعبنا في بولوغين مع صحيح. ليسما. حبط علينا النكد هذا، النكد هذا حطوا انا ما علينا. زعما شتاش والله. لا ما تشوفهاش ما تشوفها، النكد هذا حطوا علينا. ها junior في ليسما. تاع ليسما مسكين، طلعت معاه الفوق عطيتها له لهنا، كوبيتها له على زوج. راحت. والله قعد غايضني. Normal، عباك باللي لا قاسك لا قاسك قمر زمان. Sur place نطيح انا. لا قاسك لا قاسك، شغل اجري على روحك. هاي خلينا من هذا، روح منا. نروح منا. ماشي انا نقول لك، انا ناظر برك نقول روحوا منا. انا نسمح بي يقول لك هيا روح لي منا، روح لي منا. نروحوا الأخ هذيك ياسين. الاغنية تاع مهدي ما 13. فهمتش علاش بلاصيتها، mais معليش. نعم. نروحوا الاخ ياسين 13. نروحوا 13 لحبيبنا ياسين. ها هو اللي خرجك اليوم في اسمه في عملية القرعه. يا ياسين يا ياسين يا ياسين يا ياسين يا ياسين. Maman. قول لي 13 ياسين ليك زعما انا ياسين. 13 ياسين. ياسين oui. نحات ما c'est bon. في روح روح، ما عندك ما تقعدش. شو شحال شفتها انت وشافها ما c'est bon، ما كان احنا ما كان لا. هذول يشوفوا فينا مساكن في التلفزيون كان لا لا بشويش بشويش حبيبي شكرا. زيد لي واحدة تشوف، خبي علينا النكد هذا، خبي علينا. الاخ مهدي رقم واحد. تسمى ماكش حاب دير طونوبيل انت؟ ما فهمتش انا الطاك. بالك عند مهدي ان شاء الله. حلينا زوج من انت بعت عند مهدي عنده طونوبيل. ان شاء الله. يا راجل يعطوك طونوبيل. يا راجل يمدوا لك طونوبيل. يعطوك طيارة. انت راسك يا خويا. بالك بريما ولا طونوبيل. بريما. تتلقى بي كاع كاين. اخويا روح افتح خويا، انا واش نقول لك. بريما كيفاش دايرة؟ خطوط الجوية الجزائرية بالتقيل خويا، جابوا طيارة جدد donc هذاك هو جابوا 300 معاهم. ميرسي مهدي، merci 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 merci. Non non non، علاش la musique triste؟ علاش؟ Non non دحو non. Change change please change please. علاش la musique triste؟ حالينا ست علب اول اتصال تاع البنك مش la catastrophe معليش. سامحني خويا محمد، سامحني سامحني، دقيقة دقيقة راني جاي، دقيقة سامحني سامحني يا خو، دقيقة صمت. كانت ناس ملاح. نشفالها. طوموبيل صغيرة وكانت راح تخرج عليه. Réformée، راحت réformée. راحت réformée قبل ما يركبها خويا. تصور انت comptable في هذيك. وفر معايا قمر الزمان. الله يرحمه. قمر الزمان مش حيلعب على السيارة. Parce que السيارة كبيرة عليه بزاف. بارك الله فيك. شكرا لكم. هنا ومعنا مازالوا هنا؟ مازالوا on. قول والله ما حشمتش، ما هضرتش معاه، ما قلتلوش صوفيا انا وجاي. انا قلت له Oui allô مساء الخير مساء الخير مساء الخير. كانت عندنا inondation هنا في الاخر في المكان اللي ما نحبوش نحكوا عليه بزاف، donc صارنا مشكل، رحنا درنا une intervention rapide. مساء الخير، واش راك؟ لاباس؟ Ça va؟ رقدت bien؟ لا لا 50 مليون quand même يعني. يحب la comptabilité. اخا دقيقة نكتبها هذه، دقيقة. صح اخويا صح. 2200 يا OK. قال لك 2200. رقم 6 الوقت حياة بومرداس. مساء الخير. Yes الطارطة الطارطة الطارطة، هاي يا سيدي اوف راحت الطارطة هاي. قط صابونة. قط الصابونة، صابونة صابونة صابونة. نروح عند 14 حسين. نروح عند 14 اخ حسين. مساء الخير خويا. مساء النور. تروح عند حسين، روح عند الامبراطور. واش تروح عند حسين؟ الامبراطور حسين. هاي بعد. Le roi. Yes ها هو حسين كالعادة يخرج لك غير boîte شابين. ممتاز شكرا حسين. هاي السلسلة هذه دوك يعيط الهضرة تبدل. هنا الاتصال حيتبدل. امير رقم عاود رجع لي الغنية تاع مهدي باش دوك. انا سمعت توباك، سمعت no، ومن بعد قال هكذا. او يا ما فهمتش. المهدي مازال 77370 قال لك 77370 77370. ايوا بارك الله فيك ياسين. ياسين c'était un comptable قبل ما يقولنا، ما قلتناش ياسين واش دار. Commercial à la Sonelgaz، هادو هما اللي قطعوا électricité خويا، هادو هما اللي قطعوا électricité، هادو هما سبتنا. بصح هادو هما تانيك. انا واحد من الناس personnellement في حومتنا صرالنا مشكل، نقول لك واش عندنا بزاف. النهار اللي لعبت l'Algérie مع ربي non. La Bosnie. شتا. امجد الماضي، لا لا، مع la Guinée. La Guinée récemment. C'était un jour férié. والله غير جاو وريقلاو بواحد قرب لا، لا، يخدموا، toute une journée وما يريقلاو مشكل. عم يخدموا. هذه ماشي شي parce que c'est des fois حنا نقطعوا، بصح كي يديروا حاجة شابه نقولوا داروا حاجة شابه. Donc faut dire la vérité، هذاك النهار باش شفنا الماتش قال قعدنا 8 سوايع بلا électricité. هيا روح 77370. تدي ولا تخلي؟ خلي. يخلي ويواصل، وانتم تواصلوا معنا 66 016 باش تاخذوا نصف المبلغ ممكن تحصل عليه الاخ محمد من العاصمة من الغاء الحصة تاعنا. امير رقم 2. راني نخدم على بالك، والله راني نخدم انا. لا لا. وروحوا. اميره رقم 2. رقم 2، الاخت اميره. سلمونا على خالتي فاطمه. هاي هاي يا سيدي، 1 2، yes، 7500. ممتاز، زيد لي واحدة هكذا. دهينه رقم 10. رقم 10، الاخت دهينه. نعم، مساء الخير. C'est bon، 500 مليون، c'est bon، تهنيتي دينا، c'est bon، ريقليتي الامور. هيا بارك الله فيك، خلاص المهمة تاع دينا، تقدر تروح دينا، تقدر تروح ثم دوك. Voilà، هذه هي 500 مليون. شوف محمد، الامور بدات تصعب عليك شوية، رغم انت بالك تبان لك بلي مازال اللعبه، انا نقول لك بدات تصعب عليك شوية، خاطر باقي لك دوكا علبة واحدة لازم تسلك منها باش ما يتصل بك البنك. اخر مرة اتصل بك عطاك عرض تاع 77370 دينار، باش ماذا بينا نقعدوا في نفس المستوى، sinon زيد ينزل. سلكني خويا وما تخرجليش la boîte الحمراء هذه، سلكنا، تفضل. حسام 19. استاذ دكتور، واش راك دكتور؟ Ça va، لاباس؟ ربي يهنيك، تفضل دكتور. ممتاز، yes، هذا توباك. ايوه، 500 راحت، على بالك، على بالك. ايوه، 77 و 370، normal. انا حاضر. شحال عطانا قبيلة؟ 77 و 370، صحيت. ال compte كيش تعيطوا له؟ ال compte 520، وش هو 520؟ 512. 512، la banque. صحيت. عطاك دوكا ويهضر معك بالكود ومن بعد انت اشرح لنا. اه oui. قال لك نعطيك انا دوكا 61 100. 61 100. لازم نخرج ال PCA انا. 61 تخرج PCA. CF انا بزاف. لي على كل حال احنا باش نفهموا، 61 100، 61 و 100، يحب يقول 61000 دينار و 100 دينار، 61 و 100، 61100، 6 ملايين 110,000. انا عبت لي le compte. لا لا، هو.